سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. زلفلا كنت لي في مكيستيلي، ان شاء الله كنتي دافع كل فيديو يجي بخير وعلى خير. كنت تقرا قلت لي قلت alors كيما على بالكم يا البنات راني عند اختي، مازالني عند اختي. حبيت نشارك معكم هكا la routine تاعنا، واش درنا كامل من الصباح ملي نوضنا حتى العشية، حتى رحنا رقدنا. voilà راح نشارك معكم كلش، خليكم برك معايا. و bien sûr بلا ما ننساو نروحوا كامل الانستغرام، راني نستناكم ثما. la famille تاعنا راهي الله يبارك تطلع، راهي تكبر. donc حبيت نقول لكم لكل وحده، ارواحي للانستغرام هكا باش تشاركي معايا les routines تاعي، يعني en direct. voilà chaque fois ندير حاجة هكا نشاركها معاكم، ثم يعني خير. voilà donc voilà كيما راكم تشوفوا يا البنات، حبيت نبدا لكم la vidéo هذه. شوفوا يا البنات هاد القش تاع الولاد الصغار شحال هايلين، شحال شابين. شوفوا يا البنات، قولوا لي انتم ثاني est-ce que تحبوا هكا القش تاع الولاد الصغار ولا لا؟ لا. المهم انا بزاف نحبهم ونموت عليهم. المهم كيما راكم تشوفوا اختي راهي توجد في la valise تاعها باش قريب تولد ان شاء الله. دعيوا لها برك، ربي يسهل عليها وخلاص. donc voilà اذا حبيتوا par exemple ندير لكم هكا une vidéo باش نوري لكم، واش درت كامل في la valise وكامل، باش تديو افكار نتوما ثاني، قولوا لي في les commentaires وانا ان شاء الله راح نبارطاجي معاكم، في la vidéo ندير لكم هكا une vidéo باش نشارك معاكم كامل واش درت في la valise تاعها. Donc voilà يا البنات، وهنايا كيما راكم تشوفوا راح نشارك معكم ثاني، واش درنا كامل في la routine. شوفوا يا البنات هنايا كيما راكم تشوفوا كي نوضنا الصباح، على بالكم كيما كاع les familles algériennes كي نوضوا الصباح نشربوا قهوة ومن بعد نقعدوا ونقصروا، يعني حكاية تجيب حكاية، حكاية تجيب حكاية، حتى نلقاوها خلاص راح الحال وما درنا والو، ما طيبنا لا درنا ménage والو. ومن بعد نحيروا يا البنات واش راح نديروا للفطور، ولازم يطيب بالخف لازم. وهنايا جبت لكم هاد la recette تاع هاد المطلوع يا البنات بزاف هايلة، راح يجيكم بزاف خفيف وثاني يوجد لكم بالخف وثاني بلا ما تدلكوه. sincèrement هاد المطلوع هذا يا البنات انا خلاص نولي نديرو toujours هكذا. المهم واش درت كامل هنايا، عندي 3 كيلات تاع الفارينه. انا الكيله اللي قصت بها يا البنات صغيرة، c'est pour ça درت 3 كيلات. نتوما اذا عندكم هكا un bol كبير ولا ديروا الكيله تاع الفارينه تقابلها كيله تاع السميد. voilà لازم ديروا نفس الكمية تاع الفارينه ديروها، نفس الكمية تاع السميد. voilà انا كيما قلت لكم هذا ال bol هذا تاعي كان صغير، donc c'est pour ça درت هكذا 3 كيلات، 3 كيلات تقابلهم 3 كيلات. voilà كيما راكم تشوفوا. و bien sûr بلا ما تنساو تصفيهم parce que على بالكم في الشتاء هكا هاد الحوايج هذوما يكونوا عندهم هكا حوايج لازم تصفيهم باش تنحيوهم، soit عندهم شتو par exemple السميد كي يبدا يخسر ولا يكون عنده هذوك الحبيبات. المهم صفيوها وهكذا باش تتهناو وتكونوا sûrs بلي ما عنده والو وتتهناو. voilà كما قلت لكم انا هنايا عندي نفس الكمية تاع السميد نفس الكمية تاع الفارينه، راح ندير عليهم شوية ملح. voilà الملح هنايا حسب الرغبة تاعكم، ديروا هكا قيس مغرفه صغيرة تاع الملح. المهم الملح كل وحده وال goût تاعها، كل وحده وكيفاش تحب، donc ما نقدرش نقول لكم شحال الكمية exacte ديروها. هنايا في فرنسا يا البنات الملح تاعهم بزاف قاصح، donc ديري هكا غير شوية يجيكم مالح. voilà وهنايا في à côté درت مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز ودرت عليهم شوية ما هكا يكون دافي، وثاني زدت عليهم هكا قيس مغرفه معمره تاع السكر. voilà باش تطلع لنا هذيك الخميره بالخف. voilà لازم ديروا هكا الماء يكون دافي وثاني ديروا السكر باش تطلع لكم بالخف. المهم تغطيوها وتخليوها de côté. وهنايا راح ديروا هكا تلموا هذيك العجينة وتعجنوها هكا، ماشي تعجنوها يعني تلموها حتى يتلم كامل هذاك الماء. و voilà هذه هي البنات. وثاني نسيت ما قلت لكمش بلي هذاك السميد تاعكم لازم يكون سميد ارطب. voilà السميد هذاك رقيق كامل ديروه، يعني النوعية تاع السميد لازم تكون هذه الرطبة باش تجيكم نتيجة هايلة. voilà ومن بعد تبداو يا البنات تلموها غير هكا بشوية بالماء، الماء تاعكم لازم يكون دافي هكا باش ثاني تطلع لكم العجينة بالخف. على بالكم في الشتاء يا البنات لازم نعجنو هكا المعجنات تاعنا لازم نديروهم كامل بالماء يكون دافي، parce que لو كان ديروهم بالماء يكون بارد ما راحش يطلع لكم هكا بالخف. المهم كيما راكم تشوفوا ثاني هنايا البنات، الكمية تاع الماء ما نقدرش نقول لكم exactement شحال ديروا، parce que كل وحده والنوعيه تاع السميد تاعها والنوعيه تاع الفرينة تاعها. المهم لموها هكا غير بشوية حتى تلم لكم كامل هذيك العجينة، ومن بعد voilà تلموها وتخليوها de côté قسمه تطلع لكم هذيك الخميره. bien sûr هذيك الخميره يا البنات ديروها في الاول، باش هكا كي تكملوا يعني تلموا هذيك العجينة، هذيك الخميره تلقاوها طلعت لكم، ومن بعد ديروها directement هكا باش ما تستناوش، يعني voilà ما تضيعوش الوقت تاعكم. كما قلت لكم هذا المطلوع هذايا تاع البنات اللي كيفاش يقولوا تاع الفنيانات. voilà هذا المطلوع يا البنات تاع الفنيانات، ماشي تاع اللي ينوضوا بكري ويديروا الفطور تاعهم ويديروا الشغل تاعهم. على بالكم يا البنات كامل عندنا هكا خطرات ما نوضوش بكري ونقعدوا كيما قلت لكم نقعدوا نقصروا، surtout كي نتلموا هكذا شحال ما شفناش بعضنا. على بالكم باللي حكاية تجبد واحدة اخرى حتى نلقاو روحنا خلاص يعني العشية وما درنا والو. المهم كيما راكم تشوفوا يا البنات هنايا كي لميت العجينة تاعي خليتها، شوفوا يا البنات راهي تتلصق لي شوية. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا انا السميد تاعي كيما قلت لكم من النوعية اللي تشرب بزاف. دوكا نخليه قيس 3 دقائق راح نلقاه باللي تشرب كامل هذاك الماء، ومن بعد كي شغل راح نفضو برك هكذا وراح يتلم لي كامل. voilà يا البنات شوفوا العجينة تاعي كيما قلت لكم، شوفوا كيفاش تلمت لي كامل. في الاول تقولوا بلي راهي درت لها بزاف الماء، بصح لا لا. شوفوا يا البنات كيما قلت لكم انا السميد تاعي يتشرب بزاف، donc هنايا ما خفتش نضيف عليها الماء وكلش. donc كي نخليها تطلع لي على بالي بلي راح تتشرب كامل هذاك الماء. voilà وانتوما اذا عندكم par exemple النوعية تاع السميد تاعكم ماشي ما تتشربش، donc غير ديروا هكا شوية بشوية الماء باش هكا ما يغلبكمش ويجيكم ثاني سهل هكا باش ترفدوه. وهنا كيما راكم تشوفوا انا كي كملت يعني عجنت كامل هذاك المطلوع رحت ندير الشغل، ومن بعد هنايا اختي كانت يعني هي اللي وجدت كلش. ومن بعد ما صورت لكمش les étapes اللي درت هكذا اللي قرصت كامل هذاك المطلوع، الله غالب كيما راكم تشوفوا. donc لحقتها directement كي كانت ديروا هكا فوق الطاجين ولا كي رداتو هكا في الفرن. voilà انا sincèrement يا البنات عجبتني هذيك اللي درتها في الفرن parce que هذيك اللي خرجت هايلة sincèrement. d'ailleurs هذيك اللي صورتها لكم، يعني même هذو تاع الطاجين جاو هايلين، بصح حنايا برك باش نديرو هكا بالخف درناها في الطاجين. voilà كيما راكم تشوفوا، شوفوا يا البنات شهيتكم في الجنة، sincèrement جات واحد البنه ما نحكي لكمش، surtout هكذا كي توحشوا هذه شحال ما كليتش المطلوع sincèrement عجبني بزاف بزاف. voilà سيوها وردوا لي بالخبر يا البنات، قولوا لي est-ce que جربتوها وعجبتكم. هيا البنات كيما راكم تشوفوا بعد ما كملنا الماكلة وكملنا الشغل تاعنا ثاني جينا هنايا باش نخرجوا ونقضيو هكا حوايج يعني خاصين في الدار. هنايا رحنا ل H Market يعني ثم اللي كاين حوايج هكا حلال وكامل، donc voilà رحنا لثم باش نشريو هكا حوايج كيما قلت لكم كانوا خاصين في الدار. هذه هي البنات وحبيت نشارك معاكم. voilà اللي راهم عايشين هنايا في فرنسا هم على بالهم باللي هنايا اللي يجيو كامل يعني العرب المسلمين، المهم المسلمين surtout يجيو لهنايا parce que كاين حوايج vraiment غير تاع الحلال. voilà par exemple la viande هنايا تشريو حوايج حلال. المهم voilà شوفوا يا البنات راح نخليكم شوية مع la vidéo من بعد نولي لكم. هنايا البنات كيما راكم تشوفوا، بعد ما كملنا القضيان هذاك ديناه للدار، سقمناه bien كلش، ومن بعد ولينا وبدلنا حوايجنا وكامل، ومن بعد رحنا هكا باش ناكلو برا. اليوم راح ناكلو عند الشناوه يا البنات. شوفوا les sushis هذوما يا البنات، انا d'habitude ما ناكلهمش parce que ما نحبش ال saumon ولا هكا الحوايج اللي ما يطيبوش. وانايا هنايا واش ديت؟ ديت هذوما اللي عندهم ال fromage هكا باش ناكلهم ونقدر. انا نحب هكا les sushis هذوما، بصح كي يكون عندهم السردين هذاك ماشي طايب ولا الحوت هذاك ماشي طايب ما نحبوش وما نقدرش ناكلو يا البنات. Donc voilà، ديت حوايج اللي نقدر ناكلهم. sincèrement كانوا بزاف بنان يا البنات. وهذا le restaurant حبيت نقول لكم بلي يقولوا يعيطولو restaurant à volonté. voilà، تروحوا تاكلوا à volonté، يعني تاكلوا اي حاجة حبيتوها، تخلصوا. احنا هنايا حنايا خلصنا 25 اورو، يعني كل واحد 25 اورو، وتاكلوا اي حاجة حبيتوها. المهم نتوما والكرش تاعكم كيما يقولوا، نتوما ومقدوركم، نتوما اللي تقدروا تاكلوه، كلوا كلوا قسمه حبيتو. المهم وتخلصوا برك 25 euros. la place exacte ما على باليش وين جايه، sincèrement ما نكذبش عليكم، انا في باري ما نعرفش بزاف بلايص sincèrement. donc voilà، اذا عرفتوا par exemple قولوا لي في commentaire وراح نقول لكم وين جاي exactement. الماكلة تاعهم بزاف بنينه يا البنات. شوفوا، انا في الاول كليت هذاك اللي وريته لكم، وهنايا كنت يعني من قبل كنت نشوف هكا في les vidéos تاع هذوك اللي ياكلوا، هذوك الشينويين ياكلوا هذا النوع هذايا من المحار. شوفوهم يا البنات، شفتهم في la vidéo، لو كان ما كليتهمش نموت خلاص. قلت لازم نسييهم ونشوف est-ce que بنان ولا لا لا. وهنايا قلت لراجل اختي اديني جيب لي غير هذوك الكبار. voilà، كيما راكم تشوفوا قلت له راح نسييهم كامل، الحوايج اللي ما كليتهمش راح ناكلهم ونسييهم. voilà، كيما راكم تشوفوا يا البنات، هنايا كليت ثاني، ديت وحده واسمهم نسيتهم، المهم من هذه ديت وحده ثاني ومن بعد جبت معاهم ثاني هكا شوية لحم باش en cas où ما كليتش هذوما راح ناكل هذاك اللحم. voilà، قلت لازم نسييهم tant que راهم خالصين، donc voilà راح نسييهم وناكلهم. وهنايا كيما راكم تشوفوا اختي هذا واش دات، كيما راكم تشوفوا هنايا. وانا قلت لكم ديت شوية لحم. حبيت نقول لكم ثاني باللي اللحم تاعهم، يعني الماكلة عندهم راهي 100% حلال. voilà، donc تروحوا لسم تاكلوا même si تاكلوا اللحم الدجاج وكلش راهو حلال. voilà، d'ailleurs كي تروحوا لثما تلقاو كاين بزاف يعني مسلمين، كاين غير voilà كاين العرب وكاين يطيبوا parce que غير الحوايج حلال. voilà، كيما راكم تشوفوا، قولوا لي est-ce que عجبوكم، قولوا لي est-ce que voilà. de toute façon راح نوري لكم كيفاش جايين. normalement نتوما ثاني شفتوهم في les vidéos. انا كي نشوف حاجة لازم ندوقها يا البنات هكا باش نعرف le goût تاعها، وماشي يعني باش هكا كي نولي ولا يعني حاجة تقتها، فهمتوا؟ كي تلقاو حاجة هكا تقدروا تذوقوها غير ذوقوها. وهذا المحار يا البنات جا بزاف بنين، surtout مع la sauce تاعهم. انا la sauce تاعهم نموت عليها، بزاف بنينه، surtout هاد la sauce هذه sucrée ماشي هذيك salée، هذه sucrée بزاف بنينه يا البنات، surtout بهذاك المحار انا عجبني بزاف. d'ailleurs كليتو وكملتو. voilà، وهنايا كيما راكم تشوفوا كي لحقنا لل dessert، هنايا حبيت نصور لكم قبل كيفاش داير هكا في الداخل. سمحوا لي برك اذا راكم تسمعوا هنايا في الصوت هذايا، جيران يا البنات راهم يديروا les travaux، donc à chaque fois نحبس la vidéo نولي نديرها ما حبوش يحبسوا، donc قلت لازم ندير لكم هاد la vidéo باش نكملها ونديرها لكم هاد العشيه. voilà، كيما راكم تشوفوا قلت لكم كي لحقنا لل dessert، انا يا البنات نموت على les macarons. ديت كامل هذوما، قالوا لي est-ce que راح تكمليهم؟ t'es sûre بلي تاكليهم كامل؟ قلت لهم غير ما تخافوش، انا sûre راح ناكلهم وبالك كاع نولي وندي حوايج واحد اخرين يعني. voilà، المهم donc تشوفوا كامل واش ديت لل dessert. كيما راكم تشوفوا هنايا يعني كاين بزاف حوايج، كاين les fruits، كاين هكا يعني الحوايج تاعهم les desserts تاعهم، بصح انا ما عجبونيش كامل. كيما هنايا هاد الابيض هذايا يعني البيض. يديروا له je sais pas، يديروا له noix de coco، المهم يديروا الحوايج هكا، بصح هو البيض. Voilà، هما يحبوا هذا ال dessert هذايا، بصح انا jamais دقتو، وكي عرفت بلي البيض donc c'est pas la peine ما نديهش. وهنايا كيما راكم تشوفوا يعني ديت هذوك les macarons، كاين هنايا حلاوات الحلوه كيما راكم تشوفوا. Donc voilà واش ديت كامل. هنايا ديت شوية les glaces، هنايا ديت ال goût تاع ال choco وثاني pistache، وديت هذوك les macarons، ديت ثاني شوية une tarte. وهنايا راجل اختي voilà واش دا كامل. وهنايا اختي شوفوا واش دات، قلت لها يا اختي ما شبعتيش منهم في البلاد، كولي حوايج اللي ما كانش هنايا، اللي ما كليتهمش في البلاد. قالت لي لا لا، انا هذا واش تشهيت ودت. Voilà هذاك هو. وانا ثاني كيما قلت لكم ديت هذاك الكوكتيل هذاك تاع la passion، voilà les fruits de la passion، وديت هذا برك البنات. المهم راني نهضر بزاف. وهنايا كيما راكم تشوفوا يعني كي ولينا للدار، هنايا كنت نصور لكم كي ولينا. Voilà كيما راكم تشوفوا يعني جوزنا une journée بزاف هايله. De toute façon انا عجبني الحال، وانتم ثاني اذا عجبكم قولوا لي في les commentaires. وثاني ما تنساوش تبارطاجيو la chaîne وتبارطاجيو la vidéo هذه le maximum يا البنات. Donc voilà هذه هي la vidéo تاع اليوم. اذا عجبتكم على بالكم كامل واش راح نديرو. Donc ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نحبكم بزاف بزاف. واش ثاني، الى فيديو اخر ان شاء الله. قولوا لي في les commentaires اذا حبيتوا هكا كاش حاجة نبارطاجيها معكم، وانا ان شاء الله راح نلبي الطلب تاعكم. وما تنساوش كامل روحوا للانستغرام. خلاص يا البنات، راني بديت نهضر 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 نهضر. Donc voilà يا البنات، تهلاو في روحتكم، نحبكم بزاف بزاف. ما تنساونيش ب j'aime وثاني commentaire. Bye bye.